السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبة؟ كنتمنى من الله عز وجل تكونوا كاملين بخير وعلى خير وما ناقصكم خير بإذن الله. من خلال هذا الفيديو الجديد غادي نتكلموا على آخر مستجدات قضية العثور على جثة سيدة تم تصفيتها من طرف الابنة ديالتها هذا الشيء الشهر الماضي. هذه القضية تكلمت عليها يومين هادي، وكنت قلت لكم غادي نتسناو النتائج ديال الابحاث والتحريات والتحقيقات مع هذه الابنه باش نعرفوا شنو هما الاسباب والدوافع اللي خلاوها انها تصفيها لامها بهذه الطريقه البشعه. وفعلا اخوتي ظهروا مستجدات صادمة جدا، والسبب ديال الجريمة غادي يصدمكم وصدقوني يا خوتي. اذا لمزيد من التفاصيل خليكم الى اخر الفيديو وما تزابيوش. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش الحيثيات والظروف ديال هذه القضيه غنبداو مع الخبر من الاول حتى الاخر اخوتي. اذا خليكم معايا. أول خبر كيقول أنه كشف التحقيق في قضية العثور على جثة سيدة ضواحي تيزنيت عن مفاجأة صادمة بعد شهر من الغموض. في هذا السياق تمكنت عناصر الدرك الملكي اليوم الجمعة من فك لغز العثور على جثة سيدة كانت في الستينيات من العمر بمنزلها بدوار العوينة بجماعة آقلو بإقليم تيزنيت بعد ضربها على مستوى الرأس. هذا وكشفت التحقيقات في العملية أن ابنة الضحية التي تقف وراء ارتكاب الجريمة في حق والدتها حيث عرضتها للضرب المفضي إلى الموت داخل منزلها بالدوار المذكور لتقدم على الفرار إلى وجهة مجهولة آنذاك. هذا ومباشرة بعد وقوع الحادث حلت بعين المكان عناصر الدرك الملكي إلى الدوار حيث تم العثور على أداة الجريمة. وبعد توقيف الموقوفة تم وضع المتهمة تحت تدابير الحراسة النظرية رهن إشارة البحث الذي يجري تحت إشراف النيابة العامة المختصة. إذن باختصار الخبر الأول كيقول أن واحد السيدة في الستينيات من العمر ديالها رجال الدرك لقاو الجثة ديالتها داخل المنزل ديالها بدوار العوينة جماعة آقلو بإقليم تيزنيت. هاد الجريمة وقعت شهر هادي أخوتي، ولكن رجال الدرك مشكورين والسلطات بقاو كيحققوا في هاد الجريمة هادي حتى تمكنوا من الوصول إلى هوية مرتكب هاد الجرم الخطير جدا. وهنا غادي تصدموا بأنه شكون اللي صفاها لهاد السيدة ما غيكون غير الابنة ديالتها اللي قتلت امها وهربت إلى وجهة غير معلومة. ولكن بعد شهر من ارتكابها للجريمة الحمد لله تم توقيفها واعتقالها، وهي الآن تحت تدابير الحراسة النظرية. ومن بعد ما حقوا معها خوتي فغادي تفاجئوا شنو هو السبب ديال ارتكاب هذه الجريمة. كنت قلت لكم في الفيديو الأول أخوتي أننا ما نسبقوش الأحداث وما نحكموش على هذه السيدة حتى نعرفوا مدى القوى العقلية ديالها. يقدر هذه السيدة تكون مصابة باضطرابات نفسية وعقلية، ممكن هذه السيدة يعني الله أعلم بها شنو واقع، يقدر يكون خلاف ما بينها وبين امها. المهم غادي نعرفوا شنو هو السبب ديال الجريمة خوتي، خليكم معايا. في الخبر الثاني كيقول أنه الكشف عن معطيات أوفى عن الفتاة التي وضعت حدا لحياة أمها بسبب السعال. السبب ديال الجريمة خوتي هي الكحة ديالت الأم ديالها خلال الليل. وذكرت جريدة الصباح أن مصالح الدرك الملكي بتيزنيت أحالت السبت الماضي على الوكيل العام للملك لدى استئنافية أكادير متهمة بقتل أمها جرى إيقافها الجمعة الماضي بعد أحداث استغرقت 4 أسابيع على اكتشاف جثة الضحية مدرجة في دمائها داخل منزلها بمنطقة آقلو. وبحسب المصدر ذاته فإن المتهمة تعيش حالة من التشرد، كما أنها مدمنة على المخدرات واختفت عن الأنظار منذ ارتكابها للجريمة. هذا وسبق لعناصر الدرك الملكي أن حلت بالدوار مسرح الجريمة وأجرت معاينة للجثة، فاتضح أن الضحية تعرضت للعنف وأنها تلقت ضربة قوية بواسطة أداة حادة تسببت في تهشيم رأسها ليتم الاشتباه
في الفتاة المختفية إلى أن تم تحديد مكان وجودها، إذ تم إيقافها الجمعة الماضي. إلى ذلك حاولت المتهمة نفي علاقتها بالجريمة في البداية قبل أن تعترف وتعزو سبب تصفيتها لوالدتها إلى الإزعاج، وإلى أنها كثيرة السعال ليلا، كما أنها لا تتوقف على لومها وتأنيبها، مضيفة أنه في ليلة الواقعة نشب بينهما خلاف انتهى باشتباك استعملت فيه المتهمة حجرا معدا لمنع باب المنزل من الحركة، إذ هوت به عليها وأصابتها في الرأس، ثم غادرت إلى الصويرة. واستكمالا للبحث قادت المتهمة المحققين إلى منزل مهجور، حيث دلتهم على الحجر المستعمل في تعنيف والدتها قبل أن تنتهي فترة الحراسة النظرية لتحال على الوكيل العام للملك. ولم تستبعد مصادر الصباح أن يتم اللجوء إلى خبرة لتحديد مدى سلامة القوى العقلية للمتهمة، سيما أنها كانت تعيش حياة التشرد وتختفي مدة عن منزلها قبل أن تعود إليه وهي في حالة رتة، كما أنها تعاني الإدمان على المخدرات. المهم اخوتي كما قلت لكم، من بعد ما تم العثور على الجثه ديال هاد السيده مقتوله داخل المنزل ديالها، وكان ظاهر على الجثه ديالها انها خدات واحد الضربه قويه على مستوى الراس، شي اللي تسبب في الوفاه ديالها. فرجال الدرك منين حقوا فعرفوا بان هاد السيده المسنه كتعيش هي وبنتها، ولكن منين وقعت الجريمه هاد البنت هادي غبر ليها الاثار، ما بقاتش بانت نهائيا. الشيء اللي خلاهم انهم يتهموا هاد البنت هادي هي المسؤولة على يعني الوفاة ديال الأم ديالها بهذه الطريقة المروعة، وبقاو كيقلبوا على هاد السيدة اللي كانت في حالة فرار المدة ديال شهر كامل. هاد السيدة من بعد ما قتلت امها فمشات لواحد الدار مهجورة بنفس المنطقة نفس الدوار، ولاحت فيه ديك الحجرة اللي قتلت بها امها. من بعد داكشي فمشات هربات إلى مدينة الصويرة وتخزنات فيها، ولكن هذا الشيء ما منعش ان السلطات يعتقلوها من بعد ما يتعرفوا على الهويه ديالها. فمنين باشروا معها التحقيقات اشنو قالت لهم السبب ديال القتل ديالها لامها؟ قالت لهم ان الام ديالها يعني كتكح بزاف في الليل، ما كتخليهاش تنعس، كتصدعها في الليل، كتكح بزاف بزاف بزاف. وفوق من هذا الشيء ان امها دائما كانت كتخاصم عليها. علاش؟ لان هاد البنت كتعيش حاله تشرد ومدمنه على المخدرات، مره كتلقاها في دارهم وعشرة كتلقاها ضايعه في الزناقي، كتمشي كتغبر بيامات ضايعه في الزناقي، يعني كتعاطى المخدرات ومتشرده وحالتها حاله. ومنين كترجع للدار فالام ديالها مسكينه الله يرحمها كتبدا تخاصم عليها، كتقول لها بنتي الله يهديك، يعني بعدي من هذا الشيء د المخدرات، جلسي في داركم، يعني خدمي على راسك، كوني مستقبلك بحال الدريات، تزوجي، ديري وليداتك، وبعدي من هذيك الحياه ديال المخدرات والادمان والتشرد. ولكن هذا الشيء اخوتي، هذا الخصام هذا ما كانش كيعجب هاد البنت هذه، كانت كتعصب من امها، وبقاو هكا على خلاف دائم حتى تطور هذا الخلاف الى ارتكاب الجريمه. فالبنت كتعيش حاله تشرد ومدمنه على المخدرات، واكيد ان هذا الشيء غيتسبب لها في اضطرابات نفسيه وعقليه. فمؤخرا قبل وقوع الجريمه امها مرضات ولات كتكح بزاف في الليل، وكانت كتخاصم على بنتها دائما، كتقول لها يعني جلسي في داركم ما تبقيش ضايعه في الزناقي. الشيء اللي خلى ان هذه المجرمه تربص بالام ديالها، تخليها حتى تنعس، وغادي تهز واحد الحجره مسن كبير اللي كيكاليو به الباب، وغادي تنزل على الراس ديال امها وغادي تهرس. اخوتي هاد الضربه كانت كفيله بتهشيم الراس ديال الام المسكينه. من بعد هزات الحجره كما قلت لكم، رماتها في واحد المنزل مهجور، وغادي تهرب الى مدينه الصويره. ومنين تم الاعتقال ديالها فاعترفت بالجريمه ديالها، وكذلك قادت رجال الدرك الى المنزل المهجور ووراتهم اداه الجريمه، لانه ضروري اخوتي باش يستكملوا جميع التحقيقات خاص تكون عندنا الاداه ديال الجريمه اللي تستعملات هذه السيده هذه باش قتلات امها. يعني خاص يكون عندنا الجثه زائد الاعتراف زائد اداه الجريمه. هاكو كيكون التحقيق كامل مكمول. منين كيساليو عاد ديك الساعه كيبداو مسرح الجريمه، كيديو هاد السيده باش تمثل لهم كيفاش دارت حتى صفاتها لامها. من جهه اخرى الخبر كيقول ان هاد السيده
بما انها كتعيش حاله تشرد وكتعاطى المخدرات والادمان، فالشي اللي خلى ان رجال الدرك ولا السلطات يشكوا في قواها العقليه. هذا علاش غادي دار لها واحد الخبره طبيه باش نعرفوا واش هاد السيده منين ارتكبت الجريمه واش كانت كامل قواها العقليه او لا السيده كانت تحت تاثير المخدرات او لا كانت يعني السيده فاقده القوى العقليه ديالها. وهذا الشيء اللي غادي تحددوا بطبيعه الحال الخبره الطبيه. اذا اخوتي هذه هي الجريمه اللي راحت ضحيتها مسكينه ام اللي حملات بالبنت وهزتها في كرشه 9 شهور وولداتها ورباتها وسهرات عليها الليالي، وفي الاخير باش كتجازيها هاد البنت كتنوض كتقتلها بطريقه بشعه. اخوتي ايوا شوفوا اخوتي، شوفوا الوالدين وشوفوا رضا الوالدين وشوفوا الناس كيفاش ولاو كيجازيو الوالدين ديالهم. حسبي الله ونعم الوكيل. اذا كنتمناو من القضاء الى بان على ان هاد البنت هذه ما عندها لا اضطرابات لا والو، ومنين ارتكبت الجريمه كانت بكامل قواها العقليه، فكنتمناو تطبيق عليها اقصى العقوبات كي تكون عبره لمن لا يعتبر. هذا الشيء ما كان اخوتي. شكرا على الحضور ديالكم الكريم، تهلاو ليا فراسكم بزاف، مع السلامه.